شو تسوين؟ What? Speak English؟ Yes, I speak English. يعني شو تسوين؟ I don't understand, sorry. ها؟ بس دقيقة دقيقة. Can you speak my language, please? No, yes، دقيقة. عينات حبيبي. حبيبي. بس تعال ترجم لي شو لا والله شو تقول ما- هاي؟ تحكي انجليزي؟ ما اعترف، انت بتحكي سبع لغات. ايش فيك يا ما معود؟ TOEFL بال English، ليش لا اقوم اني ترجمه؟ اقول لك ترى بس انجليزي ما اعرف، ترى انا فرنسي، اسباني، ايطالي، بس ياباني، أنت كلهم قلت لي اعرف. هون إنك ترى بس أنت الانجليزي ما اعرف. إنجليزي. قلت ترى لي انا حفوت بس أحكي مع دقيقة. إنجليزي. يا ليجي قام يحكي انجليزي، صدق كذي. فوت احكي مع انجليزي. يحكي وياه شنو؟ فوت لنشوف احكي مع انجليزي. Okay, very good. Yes, it's perfect. Thank you. You are you doing with shall me then thank you. Thank you so much. Yeah, Okay. yeah, it's perfect. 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 Okay. You Zimmer? Huh? You are you Zuhairan? Yes. It's nice. Okay. Thank you. شو ما تفهمين علي English؟ English, yes. Speak فرنسي؟ Please. No. You are speak فرنسي، كوري، ياباني. Good. ايه.